السلام عليكم. ازاي نغير صوتنا اثناء المكالمة؟ يعني لو انت حابب تهزر مع اصحابك او اي حد وتعمل فيه مقلب مثلا، ببرنامج اسمه تغيير الصوت. البرنامج ده بيمكنك من تغيير الصوت او صوتك اثناء المكالمة. تمام. طيب هنحمل البرنامج ده منين؟ هنحمله من البلاي ستور. هنكتب في البحث هنا تغيير الصوت اثناء المكالمة، هنكتب الاربع كلمات دول وندوس على البحث، وهيظهر لك مجموعة برامج، فاحنا هنختار البرنامج ده. تمام. ده شكله. هتدوس عليه وتعمل له تحميل. تمام، ده شكل البرنامج اهو. طيب خلينا نخش على البرنامج على طول عشان اقول لكم ازاي تشغلوه. طب هندوس على تغيير الصوت او البرنامج على طول. طيب دي واجهة البرنامج. هندوس على كلمة ابدأ. طيب هو هنا بيقول لي هل استعملت تطبيق تغيير الصوت من قبل؟ هنقول له لا مثلا. طيب هو هنا بيقول لي برضو قم باختيار الصوت الذي تريده، يعني هنا بيقول لك اختار الصوت اللي انت عايزه، سواء كان صوت رجل او صوت امرأة او صوت فتاة او صوت عجوز. خلينا مثلا نختار صوت فتاة. تمام. طيب هنا بيقول لك تاني نرجو منك تقييم التطبيق ب5 نجوم. طيب هنقول ايه اتخذت دلوقتي. دلوقتي هنستنى، هو هنا بيقول لي استنى عشان يبدأ يعدل على المكالمات اللي هتبدأ تشتغل بعد كده، بحيث ان اول مكالمة هتتم هتلاقي الصوت متغير تماما، وتقدر تجرب ده مع نفسك او تعمل مقلب في صحابك بطريقة سهلة جدا. كل اللي علينا ان احنا هنستنى لحد ما عملية التحميل دي تتم على الاخر خالص. طيب زي ما انتم شايفين كده كده خلاص عمل لنا اتحملت للاخر. كل اللي علينا هندوس على كلمة التالي. هندوس على التالي. طيب هنا بيقول لي لقد تمت العملية بنجاح، سيتم تغيير صوتك عند اول اتصال تقوم به. تمام. يعني هو التطبيق ده بيكون لازم كل مرة تشغله وتعمل الموضوع ده عند اول مكالمة فقط. تمام. يعني اول مكالمة هتجيلك هيكون متطبق التغيير الصوت، بأي مكالمة تانية هيكون صوتك عادي. انت لازم تخش على التطبيق وتعمل نفس الكلام. بس طريقة سهلة جدا وبسيطة، وبرنامج بسيط جدا. لو عجبك الشرح متنساش تعمل لايك، تشترك في قناة زيزو درويد شروحات الاندرويد، ومع السلامة.